الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. قلنا في الخاتمة نتعرض إلى جملة من الأمور. مضى الكلام عن الأمر الأول، أما الأمر الثاني فنتساءل فيه: ما هو الفرق بين المشتق والمشتق منه، أي المبدأ؟ وبعبارة أخرى، هل يوجد بين المشتق والمبدأ تغاير مفهومي حقيقي، أو لا يوجد بينهما تغاير مفهومي حقيقي وإنما بينهما تغاير اعتباري؟ الجواب: يقول المصنف قدس سره: بينهما تغاير حقيقي مفهومي. فمفهوم المشتق يختلف عن مفهوم المبدأ والمشتق منه، وذلك لأن المشتق، هاي جهة الاختلاف والتباين بينهما، لأن المشتق نوع معنى ومفهوم يقبل الحمل على الذات المتلبسة بالمبدأ، ولا يأبى ولا يمتنع عن الحمل والجري على الذات. فكلمة عالم وضارب التي هي المشتق تدل على معنى لا يمتنع عن الحمل على الذات وهي زيد، فنقول زيد عالم، زيد ضارب، زيد قائم. فالمشتق يدل على معنى ومفهوم لا يمتنع ولا يأبى عن الحمل على الذات المتلبسة بالمبدأ وهي زيد مثلا الموضوع. أما طبعا لماذا لا يأبى الحمل ولماذا يجوز حمله المشتق على الذات؟ وذلك لأن بينهما نوع اتحاد. فحينما نقول زيد عالم بينهما نوع اتحاد بين المشتق وبين الذات المتلبسة بالمبدأ، سواء كان هذا الاتحاد هو اتحاد مصداقي فقط كقولنا زيد عالم، فيوجد بينهما اتحاد مصداقي، وإن كانت المغايرة مفهومية وما هوية، لأن مفهوم العالم يختلف عن مفهوم زيد، لكن بيناتهم شنو؟ اتحاد مصداقي. أو كان الاتحاد مصداقيا وماهويا كقولنا الإنسان حيوان ناطق، فبينهما شنو؟ اتحاد مصداقي وماهوي. أو كان الاتحاد مصداقيا وماهويا ومفهوميا كما في قولنا الإنسان إنسانون أو الإنسان بشرون، هذا خارج عن محل كلامنا، ما نريد نتطرق بهاي التفاصيل. المهم النتيجة أن المشتق يجوز حمله على الذات لما بينهما من الاتحاد، وصحة الحمل تتوقف على وجود جهة اتحاد، وجهة الاتحاد موجودة بين المشتق وبين الذات. أما المبدأ
وهو العلم أو القيام أو الضرب، فهو نوع معنى ومفهوم يأبى ويمتنع من الحمل على الذات، بل إذا قيس المبدأ إلى الذات المتلبسة بالمبدأ وجدنا بينهما اتحاد أو مغايرة، لوجدنا بينهما مغايرة. فزيد ليس هو الضرب، والضرب ليس هو زيد. زيد ليس هو العلم، والعلم ليس هو زيد. فتوجد بينهما مغايرة، وإذا كانت توجد بينهما مغايرة يصح الحمل أو لا يصح الحمل؟ لا يصح الحمل. إذن النتيجة الفرق بين المشتق والمبدأ أن المشتق له نوع اتحاد مع الذات، ولذلك يحمل عليها فنقول زيد عالم. أما المبدأ فهو مغاير للذات، ولذلك لا يصح حمله عليها، فلا نقول زيد علم إلا بالعناية، طبعا إلا بالعناية أن نؤول العلم بمعنى عالم، وهو حمل الاشتقاق، أو نضيف كلمة ذو، يعني زيد مو علم، زيد ذو علم. ولكن على كل الفروض لا يصح حمل المواطاة بينهما، بل إما حمل اشتقاق وإما حمل ذو هو. أما حمل المواطاة فلا يصح بين الذات وبين المبدأ، وإن كان يصح بين الذات وبين المشتق. إن قلت أحيانا نحمل المبدأ على الذات فنقول زيد عدل، زيد عدل، وكلمة عدل هي المبدأ، يعني المصدر لو المشتق مبدأ مصدر. فكيف حملنا المبدأ على زيد مع أنكم تقولون توجد مغايرة ولا يصح الحمل؟ الجواب قولنا زيد عدل هذا لبيان المبالغة، هذا حمل للمبالغة والاعتبار، فهو ليس حملا حقيقيا وإنما لأجل المبالغة. يعني زيد تلبس بالعدالة إلى درجة كأنه صار نفس العدالة فنقول زيد، هاي مبالغة، وهذا ليس حملا حقيقيا. وإلا زيد جوهر ذات خارجية، أما العدالة فهي ملكة نفسانية من الأعراض، وهذا جوهر وهذا عرض، كيف يحمل عليه؟ ولا يحمل عليه. فإذن هذا ليس حملا حقيقيا. إذن المشتق يختلف ذاتا ومفهوما عن مبدأ الاشتقاق، فالمشتق يصح حمله على الذات، أما مبدأ الاشتقاق فلا يصح حمله. ولذلك قال أهل المعقول، يعني المناطق والفلاسفة، المشتق هو المفهوم لا بشرط، أما المبدأ فهو المفهوم بشرط لا. زين، ما هو مقصودهم من بشرط لا ولا بشرط؟ طبعا أهل المعقول تارة يطلقون بشرط لا ولا بشرط في باب المطلق والمقيد، حيث يقسمون الماهية بأنها تارة تلحظ بشرط شيء
وتارة تلحظ بشرط لا، وتارة تلحظ لا بشرط. هذا وين؟ في باب المطلق والمقيد. فتوجد لدينا ماهية واحدة إذا قسناها إلى عرض من أعراضها، يعني ماهية الإنسان قسناها إلى عرض من أعراضها كالعلم، فتارة تكون بشرط شيء إذا اشترطنا العلم، يعني الإنسان العالم، وتارة تكون بشرط لا إذا اشترطنا عدم العلم، يعني الإنسان الجاهل. وتارة لا نلحظ العلم ولا عدم العلم، فش يصير؟ لا بشرط. لكن شنو الميزة هنا عندنا؟ أنه توجد ماهية واحدة وقسناها بلحاظ من؟ بلحاظ عرض من أعراضها، فتارة تكون بشرط شيء وتارة بشرط لا، وتارة لا بشرط. هذا في محل. ولكن أهل المعقول استعملوا اصطلاح لا بشرط وبشرط لا في مورد آخر، وقصدوا به الإباء عن الحمل وعدم الإباء والامتناع عن الحمل. فإذا امتنع عن حمله، إذا امتنع هذا المعنى والمفهوم عن الحمل على غيره والجري على غيره، عبروا عنه بشرط لا. يعني شنو بشرط لا؟ يعني بشرط لا الحمل، بشرط عدم الحمل. وتارة لا، المفهوم يقبل الحمل على غيره، فعبروا عنه لا بشرط، يعني يمكن أن يحمل على غيره ويمكن أن لا يحمل، فهو لا بشرط. فإذا قولهم بشرط لا ولا بشرط في باب المطلق والمقيد يختلف عن قولهم بشرط لا ولا بشرط بلحاظ الحمل. ما هو الفرق بينهما؟ ما هو الفرق؟ في المطلق والمقيد يوجد لدينا مفهوم واحد وماهية واحدة، ونلحظها بالقياس إلى الأعراض الخارجية، فتكون بشرط لا بشرط شيء ولا بشرط. أما في الحمل فلا يوجد لدينا مفهوم واحد وماهية واحدة، بل يوجد لدينا مفهومان، أحد المفهومين يصح حمله فنعبر عنه لا بشرط، والمفهوم الآخر المغاير للمفهوم الأول لا يصح حمله فنعبر عنه بشرط لا. صار فرق بين الموردين لو ما فرق؟ صار فرق. هنا قال في محل كلامنا أن المشتق لا بشرط، أما المبدأ فهو بشرط لا. يقصدون يا مصطلح في المطلق والمقيد لو في الحمل؟ يقصدون في الحمل، يعني المشتق لا بشرط يعني شنو؟ يعني هو مفهوم يصح حمله، لذلك هو لا بشرط من حيث الحمل، يجوز أن تحمله ويجوز أن لا تحمله. أما المبدأ فهو بشرط لا. يعني شنو بشرط لا؟ يعني يأبى عن الحمل، يمتنع عن الحمل، يعني بشرط عدم الحمل. إذن قولهم أن المشتق لا بشرط والمبدأ بشرط لا يقصد منه المعنى الموجود في المطلق والمقيد،
وإنما المقصود منه الحمل. وإذا كان المعنى المقصود هو المعنى في الحمل، إذن هذا لا يستلزم أن يكون المعنى واحدا، بل يوجد لدينا شنو؟ معنيان. المعنى الأول هو المشتق فأخذناه لا بشرط. المعنى الثاني المباين له هو المبدأ وأخذناه بشرط لا. إذن معنيان، أحدهما بشرط لا والآخر لا بشرط. ولكن صاحب الفصول قدس سره تصور أن أهل المعقول من الفلاسفة والمناطق حينما عبروا عن المشتق بأنه لا بشرط، وعبروا عن المبدأ بأنه بشرط لا، حصل عند صاحب الفصول خلط وتوهم، فتوهم أنهم يقصدون بشرط لا ولا بشرط الموجود في باب المطلق والمقيد. لذلك أشكل عليهم قائلا: مقتضى كلامكم هذا أن المشتق والمبدأ معنيان متغايران أم هما معنى واحد؟ مقتضى كلامهم بشرط لا أو لا بشرط، وفهم من بشرط لا أو لا بشرط الموجود وين؟ في المطلق والمقيد، والموجود في المطلق والمقيد يقتضي وحدة المعنى. فنتيجة كلامكم أن المشتق والمبدأ معناهما واحد، والمغايرة بينهما مغايرة اعتبارية. وإذا كانت المغايرة اعتبارية يعني تارة نعتبر هذا المعنى الواحد بشرط لا، ونفس المعنى نعتبره لا بشرط. هاي هي المغايرة الاعتبارية. يعني الإنسان نعتبره بشرط لا، ونفس كلمة الإنسان نعتبرها لا بشرط، لأن قضية اعتبارية، والاعتبار يتبع نظر المعتبر. وعليه إذا كان الأمر اعتباريا، يقول صاحب الفصول، فيمكن للمعتبر أن ينظر إلى المشتق بشرط لا. إذا كانت القضية اعتبارية فننظر إلى المشتق شنو؟ بشرط لا. وإذا نظرنا إليه بشرط لا إذا لا يصح حمله. لماذا تنظرون إلى المشتق لا بشرط؟ انظروا إليه بشرط لا فلا يصح حمله. وهكذا في المبدأ. في المبدأ لماذا تقولون المبدأ هو شنو؟ بشرط لا. اعتبروا المبدأ لا بشرط فيصح حمله، بينما لم يقل بذلك أحد. لأن المشتق حتى لو لاحظناه بشرط لا فهو يصح حمله، والمبدأ حتى لو لاحظناه لا بشرط فمع ذلك لا يصح حمله. هذا إشكال من صاحب الفصول. ألخص لك الإشكال سريعا. يقول إنكم تقولون المشتق لا بشرط والمبدأ بشرط لا. هذه قضية اعتبارية، لأن المعنى واحد والاختلاف اعتباري. وإذا كان الاختلاف اعتباري فهو يتبع اعتبار المعتبر، فيمكن أن نعتبر المشتق لا بشرط ويمكن أن نعتبره بشرط لا. فإذا اعتبرناه لا بشرط صح حمله، وإذا اعتبرناه بشرط لا يصح حمله. وهكذا المبدأ
يمكن أن نعتبره بشرط لا فلا يصح حمله، ويمكن أن نعتبره لا بشرط فيصح حمله. هذا مقتضى كلامكم أيها المناطق والفلاسفة، بينما هذا الكلام باطل من أساسه. ليش باطل من أساسه؟ لأن المشتق حتى لو اعتبرناه بشرط لا يصح حمله، والمبدأ حتى لو اعتبرناه لا بشرط لا يصح حمله. يعني كلمة الضرب لو لاحظناها لا بشرط يصح حملها على زيد، نقول زيد ضرب سواء كلا. لا يمكن أن نحمل الضرب على زيد ولو لاحظناه لا بشرط. أما كلمة ضارب فيصح حملها على زيد ولو لاحظنا كلمة ضارب بشرط لا، هم مع ذلك يصح حملها على زيد. إذن كلامكم يا أيها المناطق يا أيها الفلاسفة باطل. هذا ما قاله صاحب الجواب شنو؟ واضح. هذا خلط واشتباه منك يا صاحب الفصول، لأن قولهم بشرط لا ولا بشرط ليس هو المصطلح في باب الإطلاق والتقييد الذي يقتضي وحدة المعنى والمغايرة اعتبارية. لا، بل مقصودهم من بشرط لا ولا بشرط هو في باب الحمل الذي يقتضي تعدد المعنى. يعني هذا معنى يصح حمله فكان لا بشرط، وذاك معنى لا يصح حمله فكان بشرط لا. فلا تخلط يا صاحب الفصول بين المطلبين. صار واضح هذا؟ هذا اعتبار، هذا مو حمل حقيقي، يعني مو حمل مواطاة. احنا كلامنا في حمل المواطاة، ذاك مو حمل حقيقي. الفرق بين المشتق ومبدأ. الثاني الفرق بين المشتق ومبدأ. طبعا الغرض من هذا المطلب هو شنو؟ تبين دفع التوهم الذي وقع فيه صاحب الفصول. الفرق بين المشتق ومبدئه مفهوما. يعني شنو تفهم من هذه العبارة؟ أن المغايرة بين المشتق والمبدأ هي مغايرة مفهومية، وليست فقط هي مغايرة مصداقية. ما هو الفرق؟ أنه المشتق بمفهومه لا يأبى عن الحمل على ما تلبس بالمبدأ وهو الذات الموضوع، كزيد مثلا، فنقول زيد عالم زيد ضارب، ولا يعصي يعني المشتق عن الجري عليه، يعني على ما تلبس بالمبدأ وهو الموضوع والذات. لماذا لا يأبى عن الحامل؟ الجواب هاي علة لما هما عليه، يا هما عليه المشتق والذات المتلبسة بالمبدأ، يعني الموضوع، لما هما عليه من نحو من الاتحاد. طبعا المفروض يشيل هاي كلمة من، فيقول لما هما عليه من الاتحاد، لما هما عليه من الاتحاد، أو لما هما عليه من نحو الاتحاد، من نحو الاتحاد، لأن الاتحاد على أنحاء كما بينا: اتحاد مصداقي فقط، اتحاد مصداقي وماهوي، واتحاد مصداقي وماهوي ومفهومي كما سيأتي. بخلاف المبدأ كالضرب والعلم، فإن المبدأ بمعناه يأبى عن ذلك. يعني يأبى عن شنو؟ يأبى عن الحمل والجري على الذات،
فلا يقال زيد ضرب وزيد علم، بل إذا قيس المبدأ وهو الضرب والعلم ونسب إليه، من نسب إلى الذات يعني ما تلبس بالمبدأ، كان غيره، يعني هو اللي كان غيره، يعني كان المبدأ غير ما تلبس بالمبدأ، يعني كانت بينهما مغايرة، كان غيره لا هو. زين، وإذا كان غيره يصح الحمل أو لا يصح؟ لا يصح الحمل. ليش لا يصح الحمل؟ وملاك الحمل والجر إنما هو نحو من الاتحاد والهوهوية، فإذا لم يكن هناك اتحاد وهوهوية وإنما كان بينهما مغايرة فلا يصح الحمل. وبما أنه بين المشتق والذات يوجد اتحاد وهوهوية فيصح الحمل، أما بين المبدأ والذات فلا يوجد فلا يصح الحمل. وإلى هذا الفرق الذي ذكرناه بين المبدأ والمشتق يرجع ما ذكره أهل المعقول من المناطق والفلاسفة في الفرق بين المشتق ومبدأه، من هذا بيان الفرق ما ذكره أهل المعقول من أن المشتق يكون لا بشرط والمبدأ يكون بشرط لا. شنو مقصودهم لا بشرط؟ يعني يصح حمله، بشرط لا يعني لا يصح حمله، أي يكون مفهوم المشتق غير آب عن الحمل، لا يأبى عن الحمل، ولذلك هو لا بشرط. ومفهوم المبدأ يكون آبيا عنه، عن من؟ عن الحمل، ولذلك هو بشرط لا. إذن الاختلاف بينهم اختلاف مصداقي واختلاف مفهومي. اختلاف مفهومي، هذا سنخ مفهوم لا يأبى عن الحمل، وهذا سنخ مفهوم يأبى عن الحمل، فبينهما اختلاف مفهومي. إذن هما مفهومان أم مفهوم واحد ولكن الاختلاف اعتباري؟ مفهومان، ولذلك بشرط لا ولا بشرط متغاير اعتباري، وإنما هو تغاير حقيقي وليس كما وقع فيه صاحب الفصول. وصاحب الفصول حيث توهم أن مرادهم، مراد من؟ مراد أهل المعقول، أن مرادهم من قولهم المشتق لا بشرط والمبدأ بشرط لا، إنما هو يعني مرادهم إنما هو بيان التفرقة بهذين الاعتبارين، يا اعتبارين لا بشرط وبشرط لا، بلحاظ من؟ بلحاظ الطوارئ والعوارض الخارجية كالزمان والمكان والوضع، لكن شنو؟ مع حفظ مفهوم واحد. لهذا يا معنى لله بشرط وبشرط لا، هذا في باب المطلق والمقيد. كما مثلا قالوا في الرقبة، الرقبة إن لاحظناها مع شرط الإيمان فهي بشرط شيء، وإن لاحظناها بشرط عدم الكفر فهي بشرط لا، وإن لم نلاحظ لا هذا ولا ذاك فهي لا بشرط. فالمعنى واحد وهو الرقبة، ويختلف باختلاف العوارض وهي الإيمان والكفر وغير ذلك. فصاحب الفصول توهم أن مرادهم أن المفهوم واحد والاختلاف بلحاظ الطوارئ الخارجية. زين، حيث أنه توهم أورد، هاي أورد جواب علم لقوله حيث توهم. صاحب الفصول حيث توهم هذا التوهم أورد عليهم على أصحاب المعقول بعدم استقامة الفرق بين المبدأ والمشتق
بذلك. بمن بذلك؟ بالفرق الاعتباري بلحاظ الطوارئ والعوارض الخارجية. هذا الفرق ليس صحيحا. لماذا ليس صحيحا؟ لأنه لو كان اعتباريا فيمكن أن نعكس المطلب. شلون يعني نعكس المطلب؟ هم قالوا بالمشتق ملحوظ لا بشرط، احنا نقول المشتق بشرط لا، فلا يصح حمله. وهكذا نعكس المطلب في المبدأ، هم قالوا بشرط لا، احنا شنو نعتبره؟ لا بشرط. هل هذا يعني أنه يصح حمله؟ يقول ليس كذلك. قال لأجل امتناع حمل العلم والحركة اللي هي مبادئ وليست مشتقات، لأجل امتناع حمل العلم والحركة على الذات كزيد، وإن اعتبرا العلم والحركة لا بشرط، يعني حتى لو اعتبرنا المبدأ لا بشرط أيضا شنو؟ لا يصح. إذا لا يصح حمله لا لأنه لوحظ بشرط لا، بل لا يصح حمله حتى لو لوحظ لا بشرط. إذن هذه التفرقة ليست صحيحة. الجواب شنو؟ الجواب وغفل صاحب الفصول عن أن المراد من كلام أهل المعقول هو ما ذكرنا. يعني شنو ما ذكرنا؟ يعني بشرط لا ولا بشرط مو وحدة المفهوم والمغايرة اعتبارية كما في المطلق والمقيد، لا، وإنما المراد من بشرط لا ولا بشرط تغاير المفهوم مع صحة الحمل في أحدهما فهو لا بشرط، وعدم صحة الحمل في الآخر فهو بشرط لا. إذن تغاير مفهومي ولا توجد وحدة مفهومية كما توهم صاحب الفصول. ما هو الشاهد؟ ما هو الشاهد على أن مراد أهل المعقول هو شنو؟ هو بشرط لا، ولا بشرط في باب الحمل، وليس بشرط لا ولا بشرط في باب المطلق والمقيد. الشاهد على ذلك هو تعبيرهم عن الجنس والفاصل بأنهما لا بشرط، وعن المادة والصورة بأنهما بشرط لا. توضيح ذلك قالوا النوع والماهية تتكون من جزء مشترك ومن جزء خاص. الجزء المشترك اللوحظ ذهنا فهو جنس يسمى جنس، لكن اللوحظ في الخارج فيسمى مادة. والجزء المختص اللوحظ في الذهن سمي فصلا، واللوحظ في الخارج سمي صورة. زين، ما هو الفرق بين الجنس والمادة؟ شنو الفرق بين الجنس والمادة؟ قال الجنس هو اللا بشرط، والمادة بشرط لا. ومرادهم من ذلك أن الجنس يصح حمله والمادة لا يصح حمله. مثلا الحيوانية كجنس هي ذاتي للإنسان، وإذا كانت شيئا ذاتيا للإنسان إذن يصح حمله أو لا يصح حمله؟ يصح حمله عليه، لأن الذاتي يحمل على الذات، فنقول الإنسان حيوان. إذن الجنس يصح حمله، وإذا صح حمله فهو لا بشرط. أما المادة
كالجسم والبدن. الجسم والبدن اللي هي مادة الإنسان خارجا، يصح حملها على الإنسان أو لا يصح؟ يعني لا تستطيع أن تقول الإنسان بدن، لأن البدن هو جزء الإنسان، والجزء لا يحمل على الكل، توجد مغايرة بين الجزء والكل، فلا يصح القول الإنسان بدن. ولذلك المادة تعتبر شنو؟ بشرط لا، لأنه لا يصح حملها على الذات. وهكذا نفس الكلام في الفاصل. الفاصل اللوحظ ذهنا شنو سمينا؟ فصل. والفصل ذاتي للنوع، وإذا كان ذاتيا للنوع فيصح حمله عليه، فنقول الإنسان ناطق، لأن الذاتي يتحد مع الذات فيصح حمله عليها. أما إذا لاحظنا الناطق مو كفصل، وإنما لاحظناه كمميز جوهري اللي هو النفس الناطقة اللي يتميز الإنسان خارجا عن الفرس وغير الفرس، خارجا اللي هي أمر محسوس، هاي يصح حملها على الإنسان أو لا يصح؟ يعني نستطيع أن نقول الإنسان نفس ناطقة؟ الجواب كلا، لأن النفس الناطقة جزء الإنسان، فالإنسان كل والنفس الناطقة جزء، والكل والجزء متباينان ولا يصح حمل أحدهما، يعني لا يصح حمل الجزء على الكل. إذن المادة يصح حملها أو لا يصح حملها؟ المادة لا يصح حملها، ولذلك هي بشرط لا. الصورة النوعية لا يصح حملها، ولذلك نقول بشرط لا. أما الجنس يصح حمله فنقول لا بشرط. أما الفاصل يصح حمله فنقول لا بشرط. إذن الجنس والفاصل لا بشرط، والمادة والصورة النوعية بشرط لا. شنو المقصود لا بشرط وبشرط لا؟ يعني صحة الحمل وعدم صحة الحمل. هذا مؤيد لما قلنا. قال وغفل صاحب الفصول عن أن المراد ما ذكرنا من الإباء عن الحامل أو عدم الإباء عن الحامل، كما يظهر منهم، يعني من أصحاب المعقول، من بيان الفرق بين الجنس والفصل من جهة كالحيوان والناطق، وبين المادة والصورة من جهة أخرى، فقالوا الجنس والفصل لا بشرط، والمادة والصورة بشرط لا. ومقصودهم من ذلك صحة الحمل وعدم صحة الحمل. فرادي طبعا إذا نريد نراجع وندقق هذا الاستشهاد بضرر الآخرون قدس سره، لأنهم قالوا هناك الجنس والمادة متحدان والفرق بينهما اعتباري. المادة والجنس حقيقة واحدة، لكن هذه الحقيقة الواحدة اللي لوحظت لا بشرط أسميناها جنسا، وإن لوحظت بشرط لا أسميناها مادة. وهكذا الفصل والصورة النوعية، فإنهما حقيقة شيء واحد، حقيقة واحدة، لكن هذه الحقيقة الواحدة إن لاحظناها لا بشرط فهي فصل، وإن لاحظناها بشرط لا فهي صورة. هذا يتناسب ويانا، هذا يتناسب مع اللا بشرط وبشرط لا المذكور في المطلق والمقيد، أن الحقيقة واحدة والاختلاف اعتباري.
بينما ما يقوله المصنف هنا أن الاختلاف فيه بشرط لا ولا بشرط، حقيقة واحدة لو حقيقتان مفهومان متغايران، فهذا الاستشهاد بصالحه أم بضرره؟ هذا الاستشهاد بضرره. إذا أراد أن يستشهد كون يجيب لنا حقيقة واحدة أو حقيقتان، شو يجيب لنا؟ إذا يريد يستشهد لابد أن يأتي بحقيقتين، إحداهما تأبى الحمل فتكون بشرط لا، والأخرى لا بشرط يعني لا تأبى عن الحمل. هذا اللي كلام اللي قاله قبل شوي الأخون. أما مثال الجنس والمادة والفصل والصورة فهي حقيقة واحدة وليست مفهومين متغايرين. المثال الأول الفرق بين المفهوم الواحد، هو قاعد الرد احنا على الفصول. هو الفكرة اللي بين الفرق، لا الفرق اللي تبينته انت مثل المادة والصورة، مثل المادة والجنس. لا، وإنما يريد يقول المصنف، يقول قولهم في المشتق والمبدأ بشرط لا ولا بشرط، كقولهم في الجنس والمادة لا بشرط وبشرط لا، يعني بشرط لا ولا بشرط بلحاظ الحمل، فالمشتق لا بشرط يعني يصح حمله، والجنس لا بشرط يعني يصح حمله. المبدأ بشرط لا لأنه لا يصح حمله، والمادة بشرط لا لأنه لا يصح حملها. هيك يريد يشبه المصنف، وليس كما توهم صاحب الفصول، توهم أنه بشرط لا ولا بشرط الموجود في المطلق والمقيد، لا، مرادهم صحة الحمل وعدم صحة الحمل. نقول أيها المصنف هذا التشبيه يساعد صاحب الفصول، لأن الحقيقة هنا واحدة والاختلاف اعتباري، إذن مرادهم هو بشرط لا ولا بشرط في باب المطلق والمقيد، المفهوم واحد، لا أن المفهوم متعدد، يعني أن المغايرة مو حقيقية وإنما المغايرة اعتبارية، وإذا كانت اعتبارية يصح قلبها لأن الأمر الاعتباري سهل مؤونة، إلا إذا قيل بملاحظة الوجود الذهني والخارجي، فالجنس وجود ذهني والمادة وجود خارجي، وهذا يقتضي التعدد في الحقيقة، لكن احنا كلامنا عن التعدد في المفهوم مو التعدد في الحقيقة. الوجود الخارجي ليس مفهوما، هذا كله مو مهم. الثالث، ما هو ملاك الحمل؟ ملاك الحمل درستم في المنطق، يشترط في الحمل وجود جهة اتحاد، وإلا لو لم تكن هناك جهة اتحاد لكانا متباينين ولا يصح حمل المباين على المباين. ويشترط جهة مغايرة، وإلا لو لم تكن هناك مغايرة لكان حملا لشيء على نفسه، وهذا ليس صحيحا لأنه يكون باطلا ولغوا. زين، ما هي جهة الاتحاد وما هي جهة المغايرة؟ جهة الاتحاد إما مصداقية كقولنا الإنسان كاتب، فالاتحاد بينهما مصداقي، وإما الاتحاد مصداقي وماهوي كقولنا الإنسان حيوان ناطق، يتحدان في الماهية وفي المصداق، والمغايرة تكون اعتبارية بالإجمال والتفصيل. وإما الاتحاد في المصداق والماهية والمفهوم كقولنا الإنسان إنسان، ردا لمن يتوهم أن الإنسان يصح سلبه عن الإنسان، اللي صير عنده شبهة يتصور أن الإنسان يمكن أن يسلب عن الإنسان. يعني شو نقول؟ الإنسان ليس إنسانا، فنحن ردا لهذا التوهم نقول الإنسان إنسان. زين، الإنسان إنسان، ما هي جهة الاتحاد؟ ما هي جهة الاتحاد بين الإنسان والإنسان؟ مصداقية وماهوية ومفهومية. إذن الخلاصة، نشترط في الاتحاد في الحمل الاتحاد الحقيقي، على الأقل اتحاد في مرحلة المصداق،
على الأقل. إذا ماذا نشترط في الحمل؟ الاتحاد الحقيقي، وعلى الأقل أن يكون شنو؟ في مرحلة المصداق. طبعا فضلا إذا كان الاتحاد شنو؟ في الماهية أو في المفهوم. على الأقل في المصداق يوجد اتحاد حقيقي. ولا يصح الحمل إذا كان لا يوجد اتحاد ولو اتحاد في المصداق. إذا أصلا ماكو اتحاد حقيقي بل كان الاتحاد اعتباريا، يصح الحمل أو لا يصح؟ لا يصح الحمل. هذا جهة الاتحاد. زين، جهة المغايرة. جهة المغايرة نشترط أن تكون حقيقية أو يكفي ولو اعتبارية؟ درسنا احنا بالمنطق يكفي في المغايرة أن تكون المغايرة ولو شنو؟ اعتبارية بالإجمال والتفصيل. مثلا كقولنا الإنسان حيوان ناطق، فإن المغايرة مغايرة اعتبارية بالإجمال والتفصيل. والخلاصة نشترط في الاتحاد أن يكون اتحادا حقيقيا وعلى الأقل في المصداق. ولكن في المغايرة لا نشترط المغايرة الحقيقية، وإنما حتى لو كانت المغايرة اعتبارية. هذا ما نقوله نحن، لكن صاحب الفصول عكس المسألة. قال: كما يمكن أن يكون الاتحاد حقيقيا والمغايرة اعتبارية، هكذا يمكن في الحمل أن نعكس المطلب، أن يكون الاتحاد شنو؟ ذهنك يمي لو مو يمي؟ كما أنه يصح الاتحاد الحقيقي والمغايرة اعتبارية، يصح بالعكس الاتحاد اعتباري والمغايرة حقيقية. زين شلون؟ يقول مثلا حينما نقول زيد عالم، زيد عالم، شو نسوي؟ يقول نجمع بينهما، بين زيد والعالم، ونأخذ المجموع من زيد والعالم ونحمل عليه كلمة عالم. فالموضوع ما هو الموضوع؟ مو زيد، المجموع المركب من زيد وعالم، والمحمول هو كلمة عالم. إذن هذا الاتحاد المجموع بين زيد والعالم هذا اتحاد اعتباري لو حقيقي. هو يقول اعتباري لأنه جعلناه مركبا واحدا اعتبارا، وإلا هو حقيقة ليس مركبا واحدا. هذا ما قاله صاحب الفصول. الجواب: أولا نحن لا نكتفي بالاتحاد الاعتباري، بل لا بد من الاتحاد الحقيقي ولو على مستوى المصداق. ثانيا كلامك هذا في ضررك، لأنه يؤدي إلى بطلان الحمل. شلون يؤدي إلى بطلان الحمل؟ لأننا لو أخذنا المجموع وجعلناه هو الموضوع، يعني الموضوع ما هو؟ المجموع من زيد وعالم والعلم، يعني اثنينات زيد والعلم. زين، والمحمول عالم، فراح يصير حمل للجزء على الكل وحمل الجزء على الكل صحيح أم باطل؟ راح يكون باطل، يلزم بطلان الحمل. خلينا نقرأ هذا المقدار. قال: الثالث ملاك الحمل. ملاك الحمل كما أشرنا إليه في المطلب الثاني وكما درس في المنطق، ملاك الحمل هو الهوية والاتحاد من وجه، والمغايرة من وجه آخر، كما يكون بين المشتقات والذوات، فتوجد بينهما اتحاد من جهة ومغايرة من جهة أخرى. لكن الاتحاد لا بد أن يكون اتحادا حقيقيا، أما المغايرة فيمكن أن تكون اعتبارية. بعد أنت من هذا الكلام شنو تفهم؟ احنا نريد الرد على صاحب الفصول، كأنه يكون نضيف عبارة قدم: بخلاف ما قاله صاحب الفصول من كفاية الاتحاد الاعتباري، فإنه يرد عليه أولا
ولا يعتبر معه، مع من؟ مع الحمل وصحة الحمل، ملاحظة التركيب اللي قال بيه هو صاحب الفصول. طبعا هاي العبارة ولا يعتبر معه الأفضل نغيرها. شو نقول؟ نقول لا يكفي، ولا يكفي في الحمل ملاحظة التركيب، يعني لا يكفي الاتحاد الاعتباري، ولا يكفي ملاحظة التركيب بين المتغايرين واعتبار كون مجموعهما بما هو كذلك، يعني بما هو مجموع واحدا، راح يصير مركب واحد. فالاتحاد ايش راح يصير؟ الاتحاد حقيقي واعتباري، راح يصير اعتباري. يكفي او لا يكفي؟ هذا لا يكفي. هذا الرد الاول. الرد الثاني: بل يكون لحاظ ذلك، يعني شنو ذلك؟ التركيب يكون مخلا بالحمل. لماذا؟ لاستلزامه حمل الجزء على الكل، وحمل الجزء على الكل هذا مغايرة لو اتحاد الجزء والكل، مغايرة لاستلزامه المغايرة بين الموضوع والمحمول بالجزئية والكلية، فلا يصح الحمل. ومن الواضح أن ملاك الحمل هو لحاظ نحو اتحاد بين الموضوع والمحمول، فإذا كان لا يوجد اتحاد فلا يصح الحمل. الرد الأخير أيضا سهل وإن كان انتهى الوقت، أننا بالوجدان نشعر أن القضايا مطلقا لا يلحظ فيها التركيب، لا في طرف الموضوع ولا في طرف المحمول، فكيف تدعي يا صاحب الفصول ملاحظة التركيب؟ ثالثا: مع وضوح عدم لحاظ ذلك، يعني شنو ذلك؟ التركيب يعني المجموع، في التحديدات يعني في القضايا التي يراد بها التعريف، كقولنا الإنسان حيوان ناطق، وسائر القضايا في غير باب التعريف كقولنا الإنسان كاتب، لا يلحظ المجموع لا في طرف الموضوعات، يعني لا يلاحظ في طرف الموضوعات، بل لا يلاحظ في طرف الموضوعات إلا نفس معانيها، يعني نفس معاني الموضوعات دون التركيب، كما هو الحال في طرف المحمولات. يعني شنو؟ أيضا لا نلحظ التركيب وإنما نلحظ نفس المعنى. ولا يكون حملها، يعني حمل المحمولات، عليها يعني على الموضوعات، إلا بملاحظة ما هما عليه من الاتحاد مع ما هما عليه من المغايرة. لكن المغايرة شنو؟ ولو بنحو من الاعتبار، ولا نشترط المغايرة الحقيقية. إذا لا يوجد تركيب لا في جانب الموضوع ولا في جانب المحمول، فانقدح بذلك فساد ما جعله في الفصول تحقيقا للمقام. شوف المصنف أول مرة ذكر الجواب، بعدين يلا ذكر كلام صاحب الفصول، بينما المفروض شنو يذكر؟ كلام صاحب الفصول كما فعلنا نحن، ثم يذكر الجواب. وفي كلامه موارد للنظر أخرى تظهر بالتأمل وإمعان النظر، أوصلها المشكيني في تعليقته إلى 6 إشكالات، فراجع. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. أردت أكمل المطلب لأن المطلب ما بيه شيء، اعذرونا على الوقت الزائد.